أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام أبي الحسن علي الكسائي من طريق أبي عبد الله محمد بن يحيى البغدادي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. ما شاء الله. تبتغي مرضية أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. أحسنت وزينت. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. ما شاء الله. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. وفقك الله لتلاوة القرآن. ما شاء الله. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. ما شاء الله. رطب الله لسانك بالذكر.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. ما أعظم شان قراءتك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. جعلك الله ممن يقرأ القرآن فيرقي في منازل الجنان. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. ما أجمل قراءتك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. أحسنت وزينت. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبرائيل وصالح المؤمنين. ما شاء الله بارك الله في قراءتك. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبرائيل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. ما شاء الله حماك الله عن عيون الغي.
عسي ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات أحسنت مؤمنات قانتات ما شاء الله جميل مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. ما شاء الله ما أجمل صوتك. عسي ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا. أحسنت وزينت. أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. ما شاء الله نور الله وجهك بالقرآن. مؤمنات قانتات تائبات. ما شاء الله قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. شرح الله صدرك بالقرآن. ما شاء الله إن تتوبا إلى الله فقد صار
صغت قلوبكما. زينت. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبرائيل وصالح المؤمنين. ما شاء الله. والملائكة بعد ذلك ظهير. هو موليه وجبرائيل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. أقر الله بك عين والديك. ما شاء الله. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا. أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. ما شاء الله. مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. ما شاء الله. عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفذ وقرأ على الداني قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي وقرأ على عبد الباقي بن الحسن وقرأ على زيد بن علي وقرأ على البطي وقرأ على أبي عبد الله محمد بن يحيى البغدادي وقرأ على أبي الحارث البغدادي وقرأ على الإمام علي الكسائي رحمهم الله تعالى.